من الوصفات الفعالة جدا في تهدئة الكحة والسعال هو الغرغرة بالمية الدافية والملح. ممكن تبان الوصفة دي بسيطة جدا إلا إنها فعلا فعالة في تهدئة الكحة. يا جماعة جربوها. نص معلقة ملح صغيرة على كوباية مية دافئة نتغرغر بيها 3 مرات في اليوم. هتساعد جدا في تهدئة الكحة وتخفيف حكة الحلق. طبعا